السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. والفيديو تاع اليوم يلقاكم باحسن الاحوال ان شاء الله. فيديو اليوم رائع بمعنى الكلمه بدون مجامله يعني. جبت لكم اليوم هادو تنجموا تقولوا عليهم لي ساندويتش، ولا هذه الوصفه راه معروفه شويه. يديروها بالسوسيس. انا بدلت شويه فيها، بغيت نديرها بطريقه شويه مختلفه هكا باش تعطينا طعم مختلف. تقدروا ديروها لولادكم في بلاصه ما يدو معاهم لي ساندويتش ولا، وتجي تشبع ما شاء الله. وريحتها كي طيب تجي تهبل. بلا ما نطول عليكم ندخلوا بسم الله في المقادير. عندي هنا نص كاس حليب تاع حليب دافي، وعندي مغرفه صغيره تاع خميره، ومغرفه صغيره تاع الملح. نخلطوهم هكا مليح، ونخلو هذاك الخليط تاعنا مع تاع الخميره والحليب والسكر يتفاعلوا. هنا زدت نص رطل تاع فرينه، ما يعادل 2 كيسان، وحبة بيض والملح كيما شفتوا. وهنا درت 3 مغارف ونص كبار تاع زبدة كنت ذوبتها ديجا من قبل. ونديرو معاهم هذاك الحليب اللي درناه يتفاعل في الضربة الأولى، ونديرو كل شيء هكا في البيترا ونخلوهم يتخلطوا مع بعض حتى نحصلوا على عجينة طرية وشوية تتلاصق. إلا ما كانش عندكم بيترا عادي تقدروا تجمعوها غير في يديكم، تعجنوها مليح قد ما تتخلط وتقدر بروحها تحبسوا. البيتران برك يسهل علينا الخدمة، و يعني العجينة تاعنا توجد في وقت قصير، سورتو لو كنتو مقلقين. هنايا قلبت سباتول تاعي وخلطهم شويه. كيما تعرفوا ديفو العجينه الفرينه عفوا تقعد من تحت وما تخلطناش مليح. حوست زعما نخلطها هكا بالسباتول. وهنا العجينه جاتني شويه تتلاصق ومشي قلبه روحها غايه، سما زدت لها واحد 4 كيس هكا تاع فرينه. كنت زدته باش العجينه تقدر بروحها شويه، خاطش كانت سايله بزاف. نتوما الفرينه تاعكم دائما نقول لكم الفرينه تختلف من نوع الى اخر، كاين اللي تشرب وهذه دائما نقولها لكم، وكاين اللي ما تشربش. المهم هنا بعد ما ستوه الفرينه كما راكم تشوفوا العجينه تاعنا راهي تلمت. في الاولى كنا خلطنا على سرعه بطيئه، من بعد نبداو نخلطوه باعلى سرعه. كما تشوفوا هنايا بعد ما العجينه تاعنا تلمت نحبسوا وروحوا نشكلوا هذيك الكرة تاعنا، نخلوها تخمر تريح. انا كنت مقلقه شويه على هذيك، ما خليتهاش تخمر بزاف، يعني هي ما غاديش تخمر لكم زعما تطلع بزاف. كيما شفتوا ما كانش فيها الخميره بزاف، مغرفه صغيره برك. نتوما الا كان عندكم الوقت وخلوها حتى ساعه ساعه ونص هكا باش تريح لكم غايه. شوفوا كي تجي الله يبارك تجي تهبل، تجي طريه بزاف. هاد العجينه تشبه تنجموا تقولوا كيما تاع البرجر اللي درتها لكم. غادي نخلي لكم الوصفه تاع البرجر في صندوق الوصف اللي مازال ما شافهاش، ولا في اول تعليق مثبت. نديرو هكا في بول ولا اي حاجه عندكم، ندهنوها بشويه زيت باش ما تلصقناش، ونخلوها تريح كيما قلت لكم ونغطوها. انا ما خليتهاش تخمر بزاف كيما قلت لكم، كنت مقلقه خدمت بيها سما يا ربي خليتها واحد نص ساعه هكا. بصح نتوما الا كان عندكم الوقت خلوها تخمر تريح كيما هكا. من بعد روحوا نشكلوا كوريات صغار. انا هنا نتوما شكلوها كيما تبغوا، يعني على حسب الافراد العائله تاعكم، ولا تعرفوا العجينه تاعكم ما تقدكمش تعرفوا المقادير. انا قسمت هنايا العجينه تاعي وشكلتهم كوريات صغار. حاولوا ديروهم بنفس القياس تقريبا. انا استعملت الميزان درتهم تقريبا نفس الحجم، ونخلوهم تانيك واحد ربع ساعه 20 دقيقه. انا كيما قلت لكم خدمت بهم ديريكت، للاسف الوقت ما كانش عندي، بصح هكا وجاو الله يبارك شابين. شكلوا هكا كوريات عادي، ندخلوا هكا العجينه ونبلعوا عليها مليح وخلوها ما يروحوا. قلت لكم الا كان عندكم الوقت من بعد دوك تشوفوا التشكيل تاعها، يعني تجي سهله، راه سهل بالبزاف. و حقا هذه زعما ماشي رانا مجامله بدون مجامله كما يقولوا. هاد الوصفه جات رائعه، زعما ما كنتش متوقعه تجيني شابه كاع كيما هكا، جات الله يبارك. نوصيكم كامل نجربوها لانه تجي خفيفه بزاف العجينه تاعها، وواحده الريحه صدقوني من الطيب قريب وانا نتغاشى لكم بالريحه، يعني تعبير مجازي برك. المهم هذه باش نوصف لكم، يعني نتمنى كون جيتوا هكا تقعدوا تشموا الريحه غير مشيشه كيما هكا تهبل. كيما شفتوا هنايا العجينه تاعي الكره شكلتها حربوش هكا كيما راكم تشوفوا. نحاولوا نحلوها ونديروا هكا نفتحوها كشغل طويله.
من بعد شنو راح نديرو بالابهام ولا بالاصبع كيما هكا نحلوها قد ما ندخلو فيها حبه تاع سوسيس. انا سوسيس كنت طيبته ديجا من قبل وخليته يبرد باش ما نديرهش حامي فوق العجين، والعجينه تاعي تطرالي كتر راكم فاهمين، على بها خليته يبرد. سما طيبتها قبل ودرت السوسيس تاعي في العجين. هنايا الفرماج دائما اللي نخدم به ونوصيكم تاني تبغوا تخدموا به، هذا هو الفرماج اللي انا نستعمله. يجي هكا بيدو كبير فيه واحد 2 كيلو ورطل هكا، مانيش عاقله اكزاكت. قضبت هكا مغرفه صغيره تاع قهوه عمرتهم فيهم. هذا العجين يجي عفوا هذا الفرماج يجي شباب بزاف، يعني يدوب علامه. سورتو الا درتوه في كاش كراتان ولا حاجه هكا من داخل العجين، كي تحلوها تلقاوه هكا السايل هكا، من تجي تدركوا على العجين يخرج لكم هكا قاع يسيل هذاك الفرماج. على هذيك الكاليتي تاعه تعجبني. الا بغيتو تشرو منه راه متوفر في كاع لي سوبر مارشي ولا سوبرات تلقاوه. وكنت زدت عليهم هذيك الحبه تاع سوسيس من الفوق، يعني درتها على حساب الفطيره تاعنا. زدت معاكم وحده هكا باش الطريقه تكون واضحه ان شاء الله. نحلوها هكا في الوسط كيما قلت لكم على حساب حجم تاع السوسيس تاعكم. تحلوه هكا بالطول وتدخلوا يعني وديروا له شويه فرماج. الا ما كاش عندكم فرماج عادي تقدروا ديروا غير هكا سوسيس ديريكت. كيما قلت لكم هاد الوصفه تقدروا ديروها لولادكم باش يدوها معاهم اللي يكول، يعني اللمجه كيما يقولوا. تجي بنينه بزاف ويعني الله يبارك راهي تشبع. سورتو كيما تعرفوا الدراري صغار يسخفوا على هاد الصوالح، اكيد راح يحبوها لكم ان شاء الله. من بعد نروحوا نطلوا الحبات تاعنا هادو الفطائر بالصفار تاع البيض باش تجينا الكولر شابه بزاف. نطلوهم هكا كامل. من بعد نديروا عليهم الفوق الفرماج رابي، اي نوعيه متوفره عندكم. المهم النوعيه اللي تستعملوها ماذا بكم تكون نوعيه جيده، والفرماج هذاك يذوب لكم مليح باش تجيكم شابه. نخلوهم يطيبوا. انا ديجا كنت شاعله الكوشه من قبل، سما كنت طيبت فيها من قبل، على هذه كانت حاميه ما قعدتليش بزاف، واحد ربع ساعه هكا ولا 20 دقيقه مانيش عاقله نيشان. المهم ما داوليش بزاف الوقت، غير تشوفوهم هكا حمار من الفوق تلقاهم تانيك من تحت داو كولر شابه تخرجوه. هادو هما الفطائر تاعنا ولا لي ساندويش سموهم كيما تبغوا. ليسونسيال جاو يهبلوا ما شاء الله، يعني جاو روعه. لازم تجربوهم ضروري. يعني ننصح فيكم تجربوهم، يعني ما شاء الله يجوا روعه. شوفوا العجينه تاعها كيفاه تجي طريه، مام العجينه عندها واحد القو شباب بزاف، ما نجمش نوصفها لكم كيفاه تجي حتى نتوما تروحوا تجربوها وتخلوا لي رايكم ان شاء الله في التعليقات. شوف الفرماج هذا كيفاه يجي دايب من يكون كاليتي شابه جد ما شاء الله. شوفوا حمراء شابه طريه الله يبارك. ان شاء الله تكون وصفه اليوم نالت اعجابكم. ودائما نقول لكم الا سيتوا الوصفه ما تنسوش ترسلوا لي تطبيقاتكم باش نشارككم عندي في ستوري، باش تشجعوني ندير لكم وصفات اكثر ان شاء الله. واذا كنتم مش مشتركين في القناه اشتركوا. والسلام عليكم.